عندها la phobie تاع القطوطه. هذا كاع ما قلقكمش يا اخي les galoufistes، ها القالوفه madame la directrice، هذا كاع ما قلقكمش. Regardez la propreté، راقد فوق ال blanc، ها regardez كيفاش، regardez sont propres، regardez. شكون هذا؟ شكون اللي يدير الزبل هذا والمرض؟ راكم على بالكم c'est quoi comme maladie يجيبوه الزبل والفيران. ها هذا اللي وسخ كاع، ها القط اللي داروا، القط اللي رماه، n'est-ce pas؟ هام كاع مدايرين، الله يبارك، مدايرين leur sieste، ها مدايرين leur sieste. شوف كيفاش راهم راقدين tous les deux، شوف كيفاش راهم راقدين. حنايا اللي وجه الشر، حنايا اللي وجه الشر. ها كيفاش راهم راقدين متهنيين. الوسخ هما اللي داروه ياخ، الوسخ هذا، الوسخ c'est ça. هما رفدوا الوسخ، كلاو ورماو. كون ما جاوش ينقيو على الاقل شوية اللحم هذاك اللي يخسر ولا اللي طيشوه، n'est-ce pas؟ خافوا ربي، parce que apparemment ما كومش خايفين من الله، ناسيين وكل بلي existe، ناسيينو، ما تكذبوش عليا، ناسيينو بلي existe. Parce que الا ناسيينو ماشي تقتلوا الروح، تقتلوا الوسخ هذا يا اخي. قال النظافة من الايمان معروفه، ما قالش قتلوا القطوطه والكلاب. هاد les couches مرميين ليها الحوايج. اين وين انا رايحين؟ وين انا رايحين هكذا؟